نهضروا على واحد الموضوع، موضوع خطير للغاية. اطلعوا هيطلعوا اطلعوا. احنا نهضروا في واحد الموضوع خطير للغاية. تسمعوا فيه يا اخي ولا لا؟ ولا طرشتوا؟ السلام عليكم الكل، j'espère vous allez bien. سمعتوا واش صرا اليوم في البلاد؟ Je viens d'apprendre parce que ما كنتش في الدار et tout، كنت خدامه. بعد كي دخلت صاحبتي بعثت لي واحد ال message، donc حكات لي واحد l'histoire. Arrête ارماس، ارماس تنعصرينك. شوفوا ديك الحكاية. Arrête ارماس. اسمع. اسمع اسمع. بحال باقا parce que c'est trop chaud. قال لك راجل الشابة وردي شرمنوطي حيقيس روحو. راجل الشابة وردة عليك وغادي يقيس روحه. راح جون كرامب. شوف شوف. شفتوا la vidéo هادي ولا مشفتوهاش؟ هذا راجل الشابة وردة عليك يزرع عليك. كلهم كلهم. عبد الله هذا دوك نفهمكم l'histoire. هذا راجل الشابة وردة غادي تزرع عليك. عمنا من الناس. ياسر سيريلو. اقعد هيك سمير. ما فهمتوش l'histoire. وقفت وحده قالت لي راجل الشابة وردة احي لوح روحي ماشي احي انتحر، ما شفتيش la vidéo؟ قلت لها ما شفتهاش. دخلت انا اليوتيوب دوك نشوف، بغي نهضر معاك كيفاه. روحوا تشوفوا الفيديو دوك تفهموا كيفاش راجل وردة يسكن معاه في la villa تاعها، جاي لواحد ال meuble واحد ينتحر. Déjà حنا ما شفناش، لكن راجل شابه ورده ولا مش راجل شابه ورده. واحد الراجل داير la capuche على راسو كيما انا هكا la capuche، ولكن فهمتو la capuche حطها هكا على راسو ومدور كيما هك، وحط رجلو هك فوق واحد الحرف تاع الحيطيتو وحيطيش روحو. حنا كيما نقولك قالوا ناس بكري، حنا العرب نشوفو بودنينا ما نشوفوش بعينينا، c'est ça ال défaut تاعنا. Et qu'est-ce que j'ai pas compris، الناس قاعدين يصرفقوا له وهزرب زرب طيش روحك زرب طيش روحك. والله ما فهمتوليش الخرطي هذا. يا شابه ورده يا اللي تغني في l'autotune، تعرفي l'autotune هذيك non؟ يعني الصوت تاعك ماهوش تاعك، يعني الصوت تاعك مزور، يعني الصوت تاعك ال vrai صوت تاعك. كنت تروحي تندبي على ندابات c'est mieux، واحدة تكون ميته. وتروحي تندبي تميتك c'est mieux que تروحي تغني. يعني كون ما جاش l'autotune هذاك يعني ما عندكش صوت. تعملي des trucs dégueulasses à ce point-là وتحسبي روحك ما عمبلكش. شكون يدار لي الصوالح دي؟ انتيا ديما تحبي الناس يهضروا عليك، ديما ديما خاصهم يهضروا عليك. T'aimes bien quand les gens ils parlent sur toi pour que tu grattes des vues, tu grattes des gens, tu grattes الناس خاصهم يسمعوا بيك je sais pas quoi. عندك الحمد لله دراهمك، pourquoi je sais pas moi تمسخري بالناس comme ça؟ علاه والناس مصدقين الكذبة هذه؟ C'est ça que j'ai pas compris. شفتوه وجهه، قالكم واحد هذاك او واحد راجل وردة حيطيش روحو، شفتو وجهه؟ ما شفتوش وجهه. وين عن بالكم نتوما راجل شابة وردة؟ فهمت انا كيفاه تقبلوا tout de suite des histoires et tout بلا ما تشوفوش بعينيكم، juste بودنكم c'est tout. Oui او قال لك راجل شابة وردة حيقيس روحو parce que هذاك بهز ال portable اللي قاعد يفيلميه. شوف راجل شابة وردة غادي يقيس روحه. C'est tout هذه الكلمة الوحيدة، راجل شابة وردة راح يقيس روحه. شفنا الوجه ما شفناهش، الراجل داير la capuche ومضر كيما هاك ولا غير رجلو كيما هاك وكو غير الصوت c'est mieux pour lui. انا كي درت 14 tentatives de suicide franchement vraiment رحت comme انا نتمسخرش في الشي هذا. شابة وردة احشمي، tu fais plein de choses et tout, on comprend. Pour les vues. Tais-toi. Fallait فمك انت هبلتيني. Mais bon, à ce point-là, ديري فضايح كيما هاك c'est trop. و toute façon même يموت الراجل تاعك والشعب وكاع اللي صرف تحت. يا vas-y يا جمال، اهبط يا جمال، اهبط يا جمال، ما هبطت يا جمال، اهبط يا جمال. يا عيني على دوك les vidéos اللي ديرو فيهم. ما علينا، خلونا في حكايتنا نشوف شكون معانا. شفتو la vidéo non؟ شفتوها؟ Oui ايمان نسيت زيزو. هو يهبط وانا نطلع. علاه علاه واش خصني انايا؟ انا سعيدة في حياتي، tout va très bien dans ma vie. وليدات قدامي، خدمة تاعي، دويرتي، ماني عايشه مع واحد يبني، ماني متزوجة لا يقدر يقول لي على خارجه على داخله ني والو. الحياة السعيدة في راسك ان شاء الله نتايا اللي تهبط من تميتك. Tout va très bien dans ma vie. جاك بشارة، جايتك بشارة علاه زعما واش شفتي كاين بفرطته؟ طاطا نموت عليك، انا تانك نموت عليك ولدي. ندور لها. Voilà الشابة وردة شرمانوتي ويعطيه. شتي الفيديو تاعك باش نريبوندي لك انايا ويعطيه. حنا الكل عندنا يعطيه هي الشابة وردة شرمانوتي ويزيك بتمسخير. او حتى انا قادرة نلبس la gaine هذيك اللي تلبسيها، هذيك اللي مكونفلي هذيك، كاينين يتباعوا لهنايا، قادرة نلبسها حتى انايا ونقول ويعطيه. ما نشوفش مليح من بعيد. ماشي بالدار، ماشي بالدار، والله ما فهمت والو. خويا جاني bizarre. وجاتني bizarre واحد يتوصل حتى للموت ويهضر على الموت comme ça الانتحار وخلع الناس وما نعرفش هو. Non، انا جاتني bizarre هو الشعب تاع الجزائر كيفاه حشاكم تتحشالو. Juste واحد هز التليفون كيما هك قال او راجل وحده شرمانوطي راح يطيش روحو، الناس كل قبلو بلا ما شاف وجهه. C'est ça انا les comment dire لي تغيدني وكتا تفيقوا يا الشعب تاع الجزائر، وما خاصكمش تسمعوا بودنيكم، خاصكم تشوفوا بعينيكم. او مش اي وحده اي حاجة تتقالي tout c'est la vérité. هذا الشيء اللي حبيت نوصلكم. قالك شافوا فلانه حقا oui ايه مع هذاك oui قالك تروح هذه الكلمة تشنع partout. Non، ما كانش فلانه، ما كانش مع هذاك، مادام ما تشوفهاش انت بعينك ما كانش. قالوا او مش شفتيها العين تاعك هي اللي كي تشوف عينك oui، mais كي يقول لك قالوا، انا surtout الكلمة تاع هذه اللي قالوا لي يكرهني vraiment، يقول لي كلمة تاع ام قالوا. انا اللي يقول لي قالوا ما نهضرش خلا معاه، ما نشوفش خلا معاه، parce que c'est pas vrai. ما علينا، هذا ال live تاعي حبيت نديرو c'est tout. عندي لا غير يقلع على الهم، هذا هو المشكل تاعكم انتم. صدقت واحد هز فيديو ومثلين غير مع الترمه برك، هذاك الشيء اللي عجبكم في الدنيا غير مع الحشي واحد حشوه لنا bien comme il faut. Aller-retour في الجزائر معاكم وزيرة التجارة. هيا فوتوا عليا، خليني وزيرة التجارة اليوم. وهذيك الخامجة واش حكايتها؟ على جاد قال لك يا سيدي ال bébé تاعها مات في كرشها اليوم، comme par hasard حتولد قريب ومات ال bébé. شحال نقولوا حنايا مات. حنا عبنا بلي الرجل ما يولدش من اساسو خلاه. Après قال لك صرات معجزه، هزت بالكرش يبقى elle est tombée enceinte. Après اليوم comme par hasard قريب تزيد ça fait quelques jours وقالك مات. ربي يرحمو ولا ربي يرحمها، je sais pas c'est quoi. ما علينا. طورك je comprends pas ça veut dire quoi طورك. مكة ضحكك في ديك شمبرة، بصح بضحكتك في ديك الشمبرة ولا بصحتك؟ ما بضحكتك ما فهمتش. Merci beaucoup si قلتي لي حاجة مليحة merci، si قلتي لي حاجة مش مليحة merci، c'est pas grave. En tout cas باين عليك انت t'es gentille. سلام سفيان، سونيا سلام. هاك هنا سونيا تانيك. صباح لقيتك، انا لقيتك درك. هشام، كاسينا، مارشي، كاسينا، ازول فلاك. انا قلت صباح، انا قلت البارح ولا صباح، قلت انا ما تسقسونيش على شي parce que نكذب عليكم. Donc وانا تعرفوني صريحه مانيش نكذب. والمراة من اساسه كما قلت لكم كي تهضر لها، كما قلت لكم المراة كي تهضر لها على l'âge تاعها ما تقولش l'âge تاعها. نزيد نعاود. C'est mieux comme ça. معاكم وزيرة التجارة تاع الجزائر اللي تجي لي تخليها. شتو لا انا ما نقدرش نرجع، فهمتوني؟ هاو يصوني هاو يصوني وهذاك وكيف انا حنرجع؟ Je peux pas répondre، فهمتوا pourquoi je réponds pas؟ يعني c'est pas نتكبر ولا حاجه، ما نقدرش parce que ils appellent tout le temps، voilà. Eh oui. Eh oui, drôle. زياد، ميسا، سلام ميسا، عندك واحد الاسم ولا لا؟ ميسا ميني نو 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 لا لاس، franchement طويل، ما نقدرش نقرا كل. marché غربي، marché غربي، باجي. Je suis jeune, non, je suis pas jeune. ما نقولش je suis vieille، ما نقولش je suis jeune، je suis moyenne، voilà. Ça va، مازالو quelques عوام وربي يدي امانته وخلاص، الحمد لله. Bon، خليت لكم الخير احبابي حباباتي، نموت عليكم وما بقيتوش تسمعوا بودنيكم، تسمعوا عينيك، مك عينك تشوف ما تشوفش بودنك، d'accord mon frère ma sœur؟ نحبكم، نموت عليكم بزاف، وغدوه ان شاء الله، d'accord؟ ويعطيه نروح نجيب اغماسه وقاعد مسكينه. Vive Madame la France! Vive Madame la France! معاكم وزيرة التجارة تاع الجزائر ويعطيه. وزيرة التجارة تاع الجزائر مهبولة مريولة، وزيرة التجارة تاع الجزائر. أحبكم في الله، أحبكم في الله.